كيفكن صبايا؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله بخير. في عروض باليوزبير وحبيت ورجيكم اياها. هن دواء للجلاي، اللي بيستخدموا الجلاي رح يفيدهم هذا الفيديو، تابعوا للاخير. العروض هدول نازلين اليوم، فيكم تروحوا وتاخدوه منهم بنص القيمة. صبايا هاد هو، هذا بيجي نوعه كتير كتير كويس ممتاز، سعره 445 ليرة، نازل على نص القيمة 240 ليرة، هيك شي سعره. عن جد بنصحكم تروحوا على اليوزبير وتاخدوه، اللي بيستخدموا الجلاي. فيه 60 قطعة. وجبت هذا كمان ملح للجلاي، وهذا كمان منظف للجلاي. اللي عم يستخدموا الجلاي خبروني كيف بيستعملوا هدول، يا ريت تخبروني، لانه انا لسه ما استخدمت الملح للجلاي ولا الملمع هذا، يعني اللي بينظف الجلاي. وهذا دواء الجلاي. وهيك بس.